السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا شباب، شلونكم؟ شكو ماكو؟ ان شاء الله زينين. واليوم حاب اقول اشكركم على 17 مشتركين، وحاب اقول لكم كلمة على اللي 17 مشترك. شكرا شكرا شكرا، يعني شكرا من اعماق قلبي على هذا الاشتراكات العظيمة. وسبب انقطاعي شباب، يعني اعتذر، انقطعت يعني فد هيك اسبوعين، فد 3 اسابيع، كنت والله مشغول، هيك يعني فد يعني اشياء خاصة، استغفر الله، فانشغلت وما قدرت انزل مقاطع فيديو، كنت مشغول. اتمنى تعذروني شباب. منه هيك ان شاء الله انزل مثل ما كنت موجود. طبعا والسنة حابة اشكركم مرة ثانية، اشكركم شكر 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 من كل قلبي، شكر عظيم لكم يا ابطال، والله حقيقة ابطال. شكرا على الاشتراكات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم اخوكم خادمكم كرار ربيعي.